السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نصوب واحد لابليكاسيون ويب ب بي اش بي ماي اس كيو ال. دونك جو دوا لونسي لو سيرفور لوكال اللي هو ايزي بي اش بي ديجا انستالي عندي هنايا. الا ما كيلونسي لي سيرفيس لاباتش ماي اس كيو ال كيبان هنا في لابار دي تاش، كندير بوطون دروا اكسبلورير باش يعطيني لو دوسي غاسين اللي هو www qui contient le contenu des sites. Donc on va dire un dossier ديالي سميتو application web اللي غادي يكون فيه الكونتوني ديال السيت ديالي. فوالا غادي نفتحو باش نبدا باول فيشي كيكون في فراكو سميتو دايما اندكس. فوالا دونك في الاندكس ديالي غادي نصوب واحد طابلو فيه لي زانفورماسيون ديال لي ستاجير ديالي. غادي نبدا بلونتيت بادي فيها الكونتون ديال السيت، ومن بعد غادي نديكلاري واحد لو تيتر ديال جيستيون دي ستاجير دي انسكريبسيون. نسمي هنايا دي انسكريبسيون، نسد لا باليز ديالي هاشها قلنا هي عنوان باش يبان شويه كبير. فوالا غادي نديكلاري لا باليز طابل باش يعطيني سو فورم دو طابل ديالي. غادي نعطي واحد لا بروبريتي سيل سباسن ارتقال زيرو. غادي نبدا لا ليني الاولى تي ار، وراها ديكلاريت لا لين. دابا لي سيلول، لا سيلول الاولى تكون فيها ماتريكول، غادي نسد لا سيلول الاولى. الطريقه غادي ندير لي زوطر سيلول باش نربحو الوقت في لاسيزي. كوبي كولي هنا كونترول في كونترول في كونترول في. غادي تنشوف واش غادي يكفيني ولا لا. اذا غادي يكون عندنا الماتريكول non non majuscule باش يبان ليا في لونطيط ديال الطابلو. non مورا برينو date naissance ou l'adresse. l'adresse غادي نزيد واحد سميتو واحد السيلول وحده اخرى غادي يكون فيها لوبيراسيون اللي بغينا نديرو على هاد لي زونجسترومون، على هاد لو نو برينو لا دات نيسون لادريس، سوا موديفي سوا سوبريمي سوا اجوتي. غادي نسميه اكسيون. les actions bien.
غادي نسد لا لين اللي فتحتها قبيله حتى اخر، وغادي نسد لا طابل اللي فتحت قبيله طبعا. فوالا دونك باش نشوفو غاد سميتو البريزونطاج ديال لا طابل غادي نسد هنا بادي، ومن بعد غادي نكملو الاندكس ديالنا، غادي يكون فيه بزاف ديال الخدمه بطبيعه الحال. هنا ايطاب ايطاب، هنا عادي ما درنا والو، درنا غير واحد لونطيت ديال لا طابل فيه لو نو برينو لا دات نيسونس و لادريس و لاكسيون و العنوان جيستيون دي انسكريبسيون. دونك غادي نسجلو بوان بي اش بي. هنا في لو تيب كناخد تو لي فيشي، في لونكوداج كناخد الاي تي اف بطبيعة الحال هادي بالبلوك نوت. راه كاينين دي زيديتور ديال بي اش بي و سي اس اس، دابا نشوفوهم من بعد، يمكن لكم تيليشارجوهم من الانترنت. فوالا ها هو، الا لاحظتوا لو فيشي اندكس راه عطاني بواحد ليكون ديال واحد البروغرام ديجا مسطري عندي هنا، ايديتور ديال بي اش بي كنخدم به بي اش بي. دابا نوريه لكم، غادي نفتح سميتو السيت ديالي، غادي نمشي لهنايا لا بار دي تاش، بوطون دروا في لو سيرفور كنديرو ويب لوكال. فوالا ها هو لو دوسي ديالي ابليكاسيون ويب. فوالا العنوان ديالي جيستيون دي انسكريبسيون، ها هو ماتريكول نو برينو دات نيسونس ادريس اكسيون. لاحظوا معايا ما عطاناش الطابلو، علاش؟ لان واحد لا بروبريتي في لا طابل هي اللي كتعطي انا غادي نفتح ديك لاندكس عندي واحد الفيرسيون غير ايفالياسيون، ها هو رابيد بي اش بي، يمكن لكم تيليشارجيوه. ها هو هذا، فوالا كيعطيك سميتو لي دوسي ديالك على اليمين والكونتينيو ديالهم، كل دوسي والكونتينيو ديالو هنايا، وهنا كيعطيك كيفتح لك الكود في ليديتور ديالك هنايا. دونك هنايا غادي نمشي لا طابل، هنا غادي نزيد لها بوردر تو سامبلومون، غادي نسجل كونترول اس وغنمشي اكسيواليزي ب اف 5. فوالا عطاني الطابلو ديالي ماتريكول نو برينو دات نيسونس ادريس اكسيون. فوالا دابا غادي نرجعو سميتو لو دوسي ديالنا. نحيد هادي كندير بها، فوالا غادي نزيد واحد الفيشي غادي تكون فيه الكونفيغوراسيون ديال سميتو لا كونيكسيون سيرفور. دونك غادي نسميه كونيكسيون. دونك هنا غادي نديكلاري سميتو لي بروبريتي ديال لا باز دو دوني ديالي اللي غادي يكون فيها لا طابل ديالي ايتوديون، باش نديرو سميتو لا كونيكسيون مع ماي اس كيو ال. دونك هذا غادي يكون بي اش بي 100%. دونك اول حاجه كنديكلاري لي فاريابل. الفاريابل الاول سيرفور، هاد لو سيرفور هذا بما ان قلنا
لوكال اذا كيكون هو لوكال هوست. الفاريابل الثاني اللي هو ليوتيليزاتور ليوتيليزاتور يمكن لك دير اي حاجه. دونك هنا غادي ندير هنا السميه ديالي محفوظ. فوالا دونك utilisateur. Troisième variable define le mot de passe ديال لا باز دو دوني ديالي. مو دو باس كتكتب بحال هكا مو كندير تيغي لويت دو باس. غادي نسد وغادي نديكلاري لو مو دو باس ديالي. لكن دونك لو مو دو باس بطبيعة الحال يمكن لك دير اي حاجة. غادي ندير هنا مثلا 1 2 3 1 2 3. Et enfin بقات لنا لو نو د لا باز دو دوني ديالي ديكلاراسيون ديال لا باز فاريابل باز. لا باز دو دوني ديالي غادي نسميها مثلا ايكول. فوالا دونك هادي عندنا 4 فاريابل: le serveur, l'utilisateur, le mot de passe, et السميه ديال لا باز دو دوني ديالي اللي سميناها ايكول. هنا غادي ندير سميتو الفاريابل ديال لا باز دو دوني غادي نديكلاريه دولار بي دي دي باش ندير الكود ديالي اللي غيعطيني لا كونيكسيون مع ماي اس كيو qui contient le base de données ديالي. MySQL connect عندنا الفاريابل ديالي الاول سيرفور موراه l'utilisateur موراه le mot de passe موراه لاباس. بطبيعة الحال إلا كان شي خطأ راه ما يمكنش يدير لا كونيكسيون. دونك جو دوا فيريفيي MySQL connect serveur utilisateur mot de passe base. فوالا غادي نسد PHP ديالي. دونك انا هنا سبقت الكود. غادي نمشي ندوز لا كرياسيون ديال لا باز دوني. غادي نسجلو بعدا هاد الفيشي الثاني اللي هو كونيكسيون. غادي ندير له الاكستونسيون ديالو PHP. هنا تو لي فيشي. المره الجايه غادي نخدم بليديتور مباشره بلا ما نستعمل البلوك نوت. فوالا لقيتو هنايا غادي نحيد القديم. فوالا دابا غندوزو لا كرياسيون ديال لا باز دو دوني ديالي. نمشيو للسيرفور بوطون دروا غادي كنكليك على ادمينستراسيون. ندير اوفغي هنايا.
هو فتح لي سميتو الادمينستراسيون. دونك غادي نكريي لا باز دو دوني هنا. كليك سور باز دو دوني كريي اون باز دو دوني. دونك لا باز دو دوني ديالنا سميناها ايكول. كريي. فوالا هي كتبان على اليسار. غادي نكليك عليها باش نفتحها ونكريي لا طاب ديالي. فوالا نوفيل طاب. لا طاب ديالي étudiant. Nombre de colonnes, combien de champs في la table ديالنا. عندنا matricule, nombre d'études, prénom étude, la date de naissance و l'adresse. Donc غادي ندير 5. execute. Voilà la structure. عندي الماتريكول. Voilà mon étude. On a le prénom. On a la date. La date de naissance. On a l'adresse. دونك بالنسبة الماتريكول يقدر يكون رقم، يقدر يكون حروف وارقام. اذا كنبني على الاحتمالين الثانية غادي ندير فارشار. لا فالور ديالو غنسوبوز بانه ديجا عندي 4 هنايا، 4 ارقام في الماتريكول. لو نو نعطيه واحد مثلا 30 الماكسيموم مثلا 30. لا دات نيسونس خصني نديكلاريها دات. Voilà, donc le nom étude Varchar, le prénom Varchar et l'adresse Varchar. بالنسبة للدات نيسونس كيكون فيها 2/4/4/8/9/10. ديال لو جور اي لاني اي لو موا. l'adresse غادي ندير مثلا 40. فوالا هنا ما عندناش لي فالور باغ ديفو. هنا الا كان شي حاجه شي واحد باغ ديفولت tel que défini nul etc. دونك هنا كلهم غادي نقول لهم بانهم ميكونوش خاويين. فوالا بالنسبه للاندكس عندنا لو كلي بريمير هو ماتريكول ما كيتعاودش بالنسبه للستاجير. نبدا سوفكاردي. اي فوالا لا باز دو دوني ديالي étudiant. لا طابل étudiant ها هو هذا لا طابل étudiant. يمكن لي في لا ستركتور ديالو موديفي ولا نسوبريمي ان شون، ولا يمكن لي نزيد شي واحد اخر هنايا. دونك غادي نرجع ل سميتو الكود ديالنا باش نكملو لاندكس ديالنا بالنسبه لا جيستيون ديال لي انسكريبسيون. دونك رجعنا لاندكس ديالنا بوغ انسيري لو كود بي اش بي. هذا الكود هذا غادي يعطينا لا بيرميسيون دافيشي لي زونجسترومون ابارتير لا باز دو دوني اللي درناها قبيله في المايسكيل. دونك ديك الطابلو اللي كان كيبان خاوي دابا غادي يبقى يجيب المعلومات اللي دوني من لا باز دو دوني بار كونيكسيون. دونك
je dois insérer le code PHP. Include once connexion داك اللي حطيت فيه سميتو لي فاريابل ديال لا كونيكسيون هو هذا سميتو كونيكسيون PHP. فوالا غادي نديكلاري واحد الفاريابل سميتو ريزولتا